الله، شنو هالجمال، شنو هالحسين. هاي الكاونترات مدينة الحرية الثانية مقابل صيدلية رغد الموسوي. شنو هالجمال، شوف الحسن، شوف الجمال، شوف الجمال شلون كل الالوان. الله، شوف هذا مثل الكنتور، يخبل، يجنن يجنن. مدينة الحرية الثانية يم سوق الثانية مقابل صيدلية رغد الموسوي. شوف الكاونترات، شوف الجمال، شوف الحسن. الله، شنو هالكاونترات! الا اخذ هذا اللون الاسود. جمال جمال حسين والله العظيم. الله، وين صاير؟ مدينة الحرية الثانية يم سوق الثانية مقابل صيدلية رغد الموسوي، بالضبط قبال صيدلية رغد الموسوي. شكد حلو هذا كاونتر، يخبل يجنن. كاونترات العذراء، كاونترات العذراء. وين صاير؟ الله، شنو هالجمال! حايرة والله العظيم حايرة، يا لون اخذ؟ اخذ البيجي لو الجوزي لو هذا الابيض اللي يخبل. شلون جمال، شلون حسين، يخبل يجنن. هذا الجوزي يقتل. غيرت رايي، غيرت رايي، غيرت. الله، شنو هاي! والله العظيم كاونتر يجنن. شنو هذا الكاونتر! الله يخبل يجنن. انا راح اخذ هذا الجوزي. شوف هذا طابقين، جمال جمال، حسن حسن. انا راح اختار هذا الجوزي، يخبل.